شنو تقدر تشتري ب 15,000 دينار عراقي بس بالمانيا؟ يعني قيمتها هنا بالمانيا 10 يورو. خلينا نشوف شنو نقدر نشتري بهاي ال 10 يورو. عندي هنا 12 بطل، خليني اروح ارجعهم بالماكينه ونشوف ايش قد راح يطلع سعرهن. نسيت اقول لكم انا اليوم راح اسافر باسرع قطار بالمانيا. رجعت للماكينه 12 بطل وصار سعرهن 3 يورو، ما يقارب بالدينار العراقي 5000 دينار عراقي. اول شيء اسوي اخذ سله على مود اخذ بيها نمنميات للطريق. هنا أنا اخذت موزة على مود بيها فيتامينات، واخذت خوخايه همين على مود بيها فيتامينات، واخذت بطل مي على مود بالطريق ما اموت من العطش. هذا القطار مالتي اجى كلفتني التذاكر مال روحه ورجعه 200 يورو. شوف ايش جايب لنا يابا الدهينه. مال احمد الياسري، هاي من النجف. شي فرحت بيه اني. الحلقوم. الحلقوم بسكتايه، نخلي الحلقومه بسكتايه ثانية فوقها. الحمد لله والشكر، جتني الدهينه. على نياتكم يا عباد ترزقون. اضرب. طبعا دنيا تدري بي انا ايش قد احب الدولمه، لقيتهم مسوي لي دولمه كانت احلى مفاجاة بالنسبة لي. وهنا أنا اصغر عظام عراقي واصغر عظام بالعالم.